سيد الوزير المحترم، لا شك انكم كتعرفوا ان كثره الوقفات الاحتجاجيه خاصه في العالم القروي بالضبط في اقليم طاطا كتقع ما بين العمال ديال النظافه والحراسه مع الشركات المخوله في الاقليم، وخاصه اقليم طاطا اللي امثله السيد الوزير. لان علاش الشركات هذو ما كيحترموش دفتر التحملات المخول ما بينه وبين الشركات التي تتجلى في احترام الحد الادنى للاجور. السيد الوزير ما عندناش باقي عامل من العمال اللي باقي كيشتغل ب 700 درهم ولا 800 درهم للشهر وهو كيضرب كامل الشهر، ما بقاش السيد الوزير. وكذلك عندك تعويضات على العطل، وهناك احترام الساعات القانونيه المخوله لها. السيد الوزير، انا بصفتي نائب برلماني امثل اقليم طاطا واللي كيوقف دائما وقفات احتجاجيه ضد هذه الشركات هذو، السيد الوزير ما غاديش باقي نسكتوا على المساله، لان هذه المساله هذه طولت اكثر. والسيد الوزير، هذه الشركات سامحهم الله لانهم كيستغلوا الضعف والهشاشه ديال الاقليم وديال الناس. العامل راه الا ما لقاش 600 درهم يخدم بها راه غادي يخدم بها كيف ما كان الحال، ولكن ماشي هذا هو الادنى الاجور ديالهم، ماشي هذا السيد الوزير. وخصك السيد الوزير هذه الملف هذا باش توقف لنا عليه السيد الوزير في الاقليم. وشكرا. شكرا سيد النائب. غادي نحكي لكم واحد القضيه وقعت لي في الوزاره. درنا صفقه ديال عمال الحراسه، رسات على واحد المقاوله. هذاك السيد ما بغاش يدير 3 ديال لي شيفت، ما بغاش يدير 8 ساعات. هو عنده الحق يدير 12، ولكن حنا طلبنا منه في دفتر التحملات يدير 8. هادشي قبل ما يخرج هذا القانون اللي كنهضروا عليه، ما بغاش. فاضطررنا على اننا نوقفوا الصفقه ونعاودوها باش رصات على واحد اخر باش يقدر يحترم 8 ساعات، ولكن ما كانتش كافيه. لان خاص كذلك تبذل واحد المجهود اكبر باش تاكد من ان الاجره اللي كتخلص راها ما فيهاش شي حاجه ماشي هي هذيك. فشنو طلبنا من جميع الناس اللي كيخدموا معنا في اطار هذه الصفقات، ملي كتخرج لهم لا فيش دو بي اللي فيها خص هذاك اللي كيتخلص يسني عليها انه هذاك هو السالير ديالو، وإلا ما سناش ما كنديروش ديك بورسمون ولا ديكيسمون، ما كيتخلصش شمول الشركه. فاللي بغيت نقول لكم هذا الشيء في القطاع ديال التشغيل، هذا الشيء غادي يتعمم في الحكومه ان شاء الله كلها. هذا هو الاجتماع الرسمي اللي عقدته مع السيد رئيس الحكومه مع السيد وزير الميزانيه، باش الميزانيات الموجهه الى القطاعات الحكوميه كلها تاخذ بعين الاعتبار هاد الاجراءات، ماشي بشكل اداري كيف ما جاء على لسان السيده النائبه قبيله، ولكن بشكل كذلك اقتصادي، باش الناس يقدروا انه نكونوا مزيرين كما كنقولوا الامور ديالنا. وهذه كنظن هي من الامور الاساسيه. طبيعه الحال بغيت غير السيدات والساده النواب يكونوا على وعي بهذا الشيء اللي درنا. اولا ما عنده حتى علاقه بنهايه الولايه السيده النائبه المحترمه، هذا الشيء جا في البرمجه ديالو ديال مناقشات مدونه الشغل اللي كانت مبرمجه في الحوار الاجتماعي منذ 2022، عاد وصلنا لها وما قدرناش نديروها كلها، ولكن بدينا بعدا بهذا الموضوع هذا بشكل ملح باش نصفوا واحد الناس. وكنظن ان هذا الانصاف غادي يكون لنا كاملين كحكومه وكبرلمان، لانه في اخر المطاف راه المشرع سوف يصوت على هذه التعديلات والتي بموجبها ننصف الناس. بطبيعه الحال الحكومه تاخذ مسؤوليتها باش الاجور ديال الناس تأدى حسب هذا المضمون الجديد اللي بالمناسبه درنا عليه اجتماعات كثيره وفيه ميزانيه اضافيه للحوار الاجتماعي. وشكرا. شكرا.